صباح الخير. منورني والله. هنتكلم النهارده عن موضوع بسيط كده. كل بنت تيجي قبل الجواز او تيجي بعد الجواز بكام شهر كده وتقول لكم يا جماعه الحقوني، جوزي اتغير، ما بقاش يحبني زي الاول. تعالوا نشوف كده، هو بجد الراجل بيتغير بعد الجواز ولا ما بيتغيرش، ولا دي اشاعه ولا ايه؟ هنشوف كام مشهد كده ونشوف ايه اللي بيحصل قبل الجواز وبعد الجواز. قبل الجواز تلاقيه بيسمعها احلى شرايط: انت عمري، امل حياتي، الحب كله، مش هتنازل عنك ابدا مهما يكون، يعني اديني في الالحان الايه الحنينه دي وتولع المشاعر والكلام الجميل ده. بعد الجواز في البيت بقى مع بعض هما الاتنين، هو شريط واحد: عذاب القبر. نيجي قبل الجواز تلاقيه سايق كده العربيه ونايم على صدر حبيبته، مطمن بقى الجو بتاعه، وكل شويه يقول لها حبيبتي الازاز جايب هوا، اوعي تبردي، اقفل لك الازاز. ويمشي شويه وبعدين يقول لها ايه ده، الدنيا بقت حر قوي، افتح لك الازاز. بعد الجواز تلاقيه سايق كده مرمي الناحيه التانيه: يا رب، يا رب، يا رب ادخل في عمود بس يكون من ناحيتها، يا رب، يا رب انا تعبان، يا رب خلصني. هي بقى عايزه تختبره، تقول له ايه ده حبيبي الشباك جايب هوا، يقول لها اقفليه، اقفليه يخرب بيت اهلك، هسوق انا ولا اقفل لك الازاز؟ ده كان يوم اسود. قبل الجواز تلاقيه واخد كده حبيبته انكاشيه بقى وماشيين في وسط البلد واحده واحده وعلى مهلهم، يقول لها ايه ده، خلي بالك عربيه جايه، استني يا حبيبتي. العربيه عدت، يلا يا حبيبتي. بعد الجواز ياخدها ويقف على الصحراوي، يمسكها في ايده كده، يقول لها ايه ده، عربيه جايه، يلا. يا حول الله، حتى احمدك يا رب. يا ترى الراجل فعلا بيتغير بعد الجواز؟ شوف رايكم.